الناس اللي سمعوا هاد الخبر من الصين، صحاب الفلوس، ما تأزمتوش؟ الناس اللي كياخذوا السيكان original ب4 المليون، 5 المليون، واش ما موقع لكم والو؟ عادي، فلوس موجودة اختي، الله يزيدكم. الحمد لله انني انا ما عمرني خديت شي sac original ولو يكون عندي فلوسه. الصين عندها مشاكل مع امريكا، ناضت فضحاتهم، قالت لهم بلي اصلا السيكان ال original كيتصايبوا عندنا وكتبدل ليهم ال ticket، وكيتصايبوا عندنا ب 1000 درهم وكتبدل لهم ال ticket، كيوصلوا في المبيعات ما بين 4 المليون حتى 5 المليون. الحمد لله انني اغلى sac نقدر نشري في ال high copy هو 800 درهم، 900 درهم. المهم ما كنفوتش هذا الثمن هذا، حيت انا واخا يكون عندي فلوس والله ما يسخيو عليا نحطهم في sac original. ناري، راه ما يمكنش. كنتفكر فاش كنتي كتقولوا لي مالكي على قوة السيكان، كنت تاخدي واحد original ولا شي جوج تحطيهم عندك. الحمد لله. داكشي علاش اختي كيقول لك الواحد سير على قدك يواتيك. نمشي انا نتسلف ونتكلف باش نعياق، وفي الاخر ها هو ماشي original. قولوا لي نتوما شحال كتشريو السيكان؟